السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. قبل ما نبدا معكم هذا الفيديو بغيت نقول واحد الكلمه في حق الطفل رايا، الله يرحمه مسكين ويوسع عليه. الطفل هذا اللي خلى بزاف ديال الحزن في البيوت المغاربه كاملين، بيت كلهم حزنانين على هذا الطفل هذا. بغيت نقول لهم من هنا الله يرحمه ويوسع عليه ويصبر الام ديالو والاب ديالو يا ربي ويدخلوا الجنه ان شاء الله. اللي هذا الطفل اثر بزاف بزاف في المغاربه واثر في جميع القلوب ديال العالم كاملين. الله يرحمه ويوسع عليه. واليوم الجمعه بغيت نشارك معكم هذا الفيديو، نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو اللي غنشارك معكم اليوم. كما كتشوفوا معايا، كما قلت لكم اليوم الجمعه والمغاربه ضروري نهار الجمعه خصهم يحضروا الكسكسو مغربي. حضرت واحد الكسيعه ديال الكسكسو، خرجت انا والعائله ديالي لهذا المنظر هذا. منظر غزال، ما نقول لكمش على منظر ديال الطبيعه شحال مهدأ. ونتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو اللي غنشارك معكم اليوم. كيف ما كتشوفوا معايا الغابه اللي تبارك الله ما شاء الله عندنا هنا في هذه المدينه هذه اللي كنت واجد فيها انا، فيها منظر غزال ما نقول لكمش ديال الطبيعه. وقلت علاش لا ما نشاركش معكم هذا المنظر هذا، نخليكم في هذا المنظر هذا، ومن بعد ما غنشارك معكم هذا المنظر غادي نتغدى وغنشارك معكم حتى الكسعه ديال الكسكسو اللي حضرت. شي حاجه ما نقطع معكم. نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، تبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر. وشكرا لكم بزاف بزاف على التشجيعات اللي كتشجعوني، وحتى اللي ما كيشجعنيش حتى هو كنقول له شكرا. ونخليكم في هذا المنظر هذا. يا النبي محمد صلى الله عليه، يا النبي محمد من هم ثلاثة، يا النبي محمد أصحاب الروضة، النبي محمد من هم أربعة، يا النبي محمد أربع كتب، النبي محمد من هم خمسة، يا النبي محمد خمس صلوات، النبي محمد الصلاة عليه، يا النبي محمد
بعد ما شاركت معاكم هذا المنيضر هذا كيف ما كتشوفوا معايا، حضرت هذيك الساعه كيف ما قلت لكم ديال الكسكسو وجينا نتغداو هنايا في هذا المنيضر هذا. نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو اللي شاركت معاكم اليوم ويعجبكم جميع الفيديوهات اللي كنشارك معاكم. اي حاجه كنبغي نحضر شي حاجه ولا نمشي شي بلاصه كنقول علاش لا ما نشاركش معاكم. نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو هذا اللي شاركت معاكم اليوم، وجمعه مباركه والى الملتقى الجايه ان شاء الله. خليكم معايا في الفيديو تيتكمل ونتمنى ان شاء الله يعجبكم. الى الملتقى.